السلام عليكم. دونك في هذا l'exercice هذا غادي نشوفوا une application numérique على la session d'une immobilisation. دونك عندنا un exercice اللي فيه 4 matériels. Donc chaque matériel avec sa valeur d'origine et sa date d'acquisition. دونك هنا في هاد l'exercice هذا حنا غادي نشوفو غير لا سيسيون. دونك لا سيسيون غادي نشوفو هاد الانفورماسيون اللي قالوا لينا هنا. قالك le 2 5 2008 l'entreprise a vendu le matériel C. Donc il a vendu le matériel C. À cette occasion, le comptable a passé seulement l'écriture suivante. Donc l'entreprise قالوا لنا باعوا le matériel C. Donc bien sûr le matériel C تكون عنده une valeur d'origine ou la date d'acquisition. دونك حنايا شنو هما لي كات دوني اللي خصنا ضروري نشوفوهم باش نعرفوا باش نخدموا ليكزارسيس مزيان. دونك لي كات دوني اللي خصنا نحطو هما لا فالور دوريجين في او، وغادي نحطو لو بري دو سيسيون، لو بري دو سيسيون ياك. دونك لا فالور دوريجين و لو بري دو سيسيون، وغادي نحطو لا دات d'acquisition. Donc la date d'acquisition ou la date de cession. Donc ضروري هاد 4 دوني ضروري خصهم يتحطوا في لا سيسيون. دونك لا فالور دوريجين ديال لو ماتيريال سي عندنا 430,000 درهم. دونك 430,000 درهم غادي نحطوها. لو بري دو سيسيون دونك بشحال بعنا راه غادي يكون عندنا هنايا. دونك داروا في هاد ليكريتور هادي هي 240,000 درهم. و la date d'acquisition هي هادي le 1/4/2006. le 1/4/2006. donc le 4/1/2006. و la date de cession la date de cession هي هادي اللي عطينا في les informations هي le 2/5/2008. دونك حنايا خدامين في الماتيريال دو ترونسبور. دونك هاد الماتيريال دو ترونسبور عنده لوطو ديال 20%. دونك لا دوغي ديالو غتكون هي n égale à 5 ans. دونك n égale à 5 ans. علاش درنا 5 ans؟ باش نعرفو حنايا امتى شحال غادي نحسبو ديال في لو cumul d'amortissement. دونك هنايا on va procéder aux étapes ديال لا سيسيون. دونك les étapes ديال لا سيسيون كاينين 3 étapes. les étapes de session sont 3. عندنا la première étape هي le calcul ديال la dotation complémentaire. la dotation complémentaire تتكون في l'année de vente، في l'année l'exercice de vente. Donc l'année de cession. Par exemple حنا بعناها في 2008. دونك غادي نشدو لي زاني اللي كانت عندنا فيه لي موبيليزاسيون في 2008. دونك ساهله غادي نديرو بحال هكا. دونك هنا عندنا هنايا لو 1 2008 حتى لاش حتى لو 2 5 08. دونك شحال عندنا من موا هنايا؟ باينه عندنا 5 موا. دونك الا كانت هنا 5 راه تنحسبوها 5. دونك هنا عندنا جو بون دونك عندنا 5 موا ياك. دونك هنايا هادي لا دوطاسيون كومبليمونتير علاش حسبنا هاد 5 هي اللي غادي نحسبو في العلاقه. دونك لا دوطاسيون اش كتساوي في او فوا تي فوا ان سور 1200. دونك هاد ان هي 5 موا. دونك اش غادي نديرو هي 430,000 درهم فوا 20 اللي هو لوطو فوا 5 اللي هو لو نومبر دو موا اللي ضرب عندنا في هاديك لاني دو فونت سور 1200. دونك هنايا غادي يخرج لينا ان مونطون بيان سور اللي غادي نحسبوه. اللي غادي نحسبوه انا غادي نحطو غادي نحسبوه ان شاء الله. دابا غادي نحسبوه. دونك غادي نحسبوه احسن. دونك 430,000 fois 20 fois 5
sur 1200 égale à 35 833. Donc, égale à 35 833 dirhams,33. Donc, هذه هي la dotation complémentaire. Donc, la dotation complémentaire, on va, on va la comptabiliser. La comptabilisation عادية. هاد la comptabilisation تكون في le 31/12/2008. Donc, تكون في le 31/12 حيت la date de régularisation. Donc, كنديرو هذا matériel de transport. Donc, c'est une immobilisation. Dotation d'exploitation, c'est immobilisation corporelle, bien sûr, حيت الماتيريال de transport. وهنا غادي نحطو amortissement. هنا غادي نحطو amortissement du matériel de transport. Bien sûr, نتوما لي كونط خصكم تكتبوهم مقادين. انا خصني نزرب باش ما نطولش عليكم في لو فيديو. دونك واش نحطو هاد لو مونطو هذا 35 833,33 dirhams. Donc هادي اش كتسمى la dotation complémentaire. Dotation complémentaire de l'exercice 2008. Donc من بعد اشنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو لا دوطاسيون، غادي نحسبو لا في ان ا. دونك غادي نحسبو لا في ان ا. من بعد غادي نحسبو لا في ان ا هي دونك هادي لا بروميير ايتاب هي لا دوطاسيون. لا دوزيام ايتاب غتكون هي لا دوزيام ايتاب غتكون هي لا دوزيام ايتاب هي لو كالكول ديال في ان ا. دونك في ان ا اش كتساوي؟ دونك عندنا في ان ا كتساوي لا فالور دوريجين موان كومول دامورتيسمون كما كنا شفنا في لي طابلو ديال لامورتيسمون، لو طابلو لينيير، لو طابلو لينيير ولو طابلو ديغريسيف. دونك في ان اش كتساوي؟ هي الكومول دامورتيسمون. دونك عندنا في او عندنا لا فالور دوريجين. دونك هذه اللي ما عندناش. دونك هذه غادي نحسبوها الكومول دامورتيسمون اش كيساوي؟ كيساوي في او فوا تي فوا ان سور 1200. العلاقه العاديه غير هو هاد ان خاصكم تردوا لها البال. راه هادي من دوبوي لاشا، دوبوي لاكيزيسيون jusqu'à la cession. Jusqu'à la cession. Donc من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون. دونك هذا امتى خديناه؟ شريناه. دونك هذا دات داك. علاش قلت لكم انا خصكم تحطوا لي دات؟ حطينا لا دات داكيزيسيون لا دات دو سيسيون باش نحسبوا من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون شحال. دونك من هنا لهنا عندنا على حسبناها غادي تخرج لنا 26 موا. دونك من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون. دونك هنا راه خرج لنا 26 موا. دونك 26 موا كيفاش حسبناها عاديه. دونك من لو 1/4/2006 حتى لو 2/5/2008. دونك هنا كاينه 26 موا. هنا كاينه 26 موا. دونك هنا غادي نعوضوها ب 26 موا. كيفاش غادي نديرو؟ لا عاديه. غنشدو في او اللي هو 430,000 درهم غنضربوها في 20 اللي هو لوطو فوا 26 على 1200 راه غتخرج لينا 183,333,33. دونك هنا حسبنا اشنو حسبنا الكيمول دامورتيسمون. دونك من حسبنا الكيمول دامورتيسمون غادي نعوضو في العلاقه في ان اش كتساوي في او موان كيمول دامورتيسمون ياك. دونك في او اللي عندنا 430,000 درهم غنقصو منه لي 186,333,33. دونك هادشي هذا غادي يعطينا ان توتال ديال اش؟ ديال 243,666,67. دونك ملي تنحسبو هذا شنو هو؟ هادي لا في ان ا تنديرو اون écriture. Donc la deuxième étape c'est une écriture le 31/12/2008 toujours غادي نحطو amortissement. donc هادشي خصكم تحفظوه. amortissement du matériel de transport
غادي نحطو لامورتيسمون. اشنو غادي نحطو فيه؟ غنحطو فيه الكومول دامورتيسمون اللي خرج لينا اللي هو هذا، غنحطو فيه هاد لو مونطون ديال الكومول دامورتيسمون. دونك هذا اش كيساوي؟ تيساوي لينا هاد لو مونطون 186333.33 ياك. وهنايا غادي نحطو في ان ا، في ان ا اللي حسبنا دي زيمو دي في ان ا دي زيمو كوربوريل. كوربوريل بيان سور تديرو النيميرو لي نيميرو دو كونط. باغ اكزومبل هنا 2834 وهنا 6513. وهنا اش كنديرو؟ كنانيليو لو ماتيريال دو ترونسبور، خصنا نخرجو حيت هذا بعناه خاصو يخرج. دونك فاش شريناه درنا في كلاس 2 هنا، دونك توجور كلاس 2 ولكن دابا في الكريدي غادي يخرج باش بلا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين اللي هي 430,000 درهم. بيان سور الا درنا التوتال ديال في ان ا 667,60 التوتال ديال هذا بلس هذا راه غادي يعطينا 340,000 درهم. دونك الفي ان ا حطيتها في بلاصتها، الكومول دامورتيسمون اللي حسبتو حطيتو في بلاصتو، تسمحوا لي واخا درت لكم بحال هكا. وهنا راه غادي نحطو الفي واحد الماتيريال تيخرج بالفي او ديالو. دونك ليطاب الثالثه هما عاطينها لنا في ليكزارسيس، قال لك لو كونطابل الا باسي هذيك ليكريتور. دونك ليكريتور كي لا باسي لو كونطابل هي هادي. دونك في لا دات دو فونت لو 2 5 2008 لو كونطابل الا باسي هنا لا بانك. وهنا لو برودوي دو سيسيون des immobilisations, le produit de cession des immobilisations CD. دونك هادو هما لي تخوا ايطاب اللي كنحطو في لا سيسيون. دونك هنا بونك تنديرو البونك اش كنديرو فيها نورمالمون؟ راه تنديرو فيها لو بري دو فونت. لو بري دو فونت هو 240,000. دونك غادي نحطو لي 240,000 هنا وهنا لي 240,000. دونك هنايا سالات لا سميتو في الاخر. دونك هاد لي تخوا زيتاب سو سون اوبليغاتوار. في الاخر يقدر يقول لك حسب لي لو ريزولطا دو سيسيون. لو ريزولطا دو سيسيون اش كيساوي؟ لو ريزولطا دو سيسيون كيساوي لو برودوي دو سيسيون اللي هو البري دو فونت موان في ان ا. هاد العلاقه خاصك تحفظوها. دونك لو برودوي دو سيسيون هو هذا 240,000. لو برودوي دو سيسيون كما قلنا هو لو بري دو سيسيون. لو بري دو سيسيون 240,000 موان في ان ا. في ان ا شحال كانت كتساوي لينا؟ هي هادي 243,000 243,667,67. دونك هذا راه غتخرج لينا ناقص moins 36 000 moins 3667. Donc c'est une perte. C'est une perte. Donc on a réalisé une perte de 3000. Par exemple, quand خرجت لنا هذه plus غادي تكون عندنا un gain. Donc هذه perte. Donc les trois étapes les trois étapes de la session كيف ما قلنا. La première étape هي le calcul de la dotation complémentaire كيف ما شفتو كيف ما حسبناها. تعاودوا الفيديو تشوفوا كيفاش حسبناها. لا دوزيام ايتاب شنو هي؟ لا دوزيام ايتاب هي لو كالكول ديال في ان ا كيف ما فسرت لكم الاخوان. دونك تعاودوا الفيديو حتى هو تشوفوا كيفاش شرحنا. ولا تخوازيام ايتاب هي هادي اش كنقولوا لها؟ هادي تقول l'enregistrement de produit de session. L'enregistrement du produit de session. Donc هي la troisième étape. ولا dernière étape هادي هي le résultat de session. هاد le résultat de session parfois ما كتحطش لكم، غير انا زدتها لكم باش نشرحوها. دونك هي بارفوا كتحط وما كتحطش. دونك هي حيت علاقه سهله عاديه. دونك الاخوان نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو شويه، وميعادنا في الفيديو المقبل ان شاء الله.